هذا واحد السيد دار درسه، قال اش غندير غنمشي للسبيطار. مشى للسبيطار لقى جوج بيبان، ها اللي بغى يحيد السنان، ها اللي بغى يحيد الدراس. قال انا داراني الدرسه، ندخل مع الدرسه. دخل مع الباب اللي فيه الدرسه، لقى جوج بيبان اخرين، الدراس اللي كاينين على اليمين والدراس اللي كاينين على اليسر. قال انا داراني الدرسه اللي كاينه على اليسر، ندخل مع الباب اللي فيه اليسر. دخل لقى جوج بيبان اخرين، ها اللي بغى يخلص، ها اللي بغى فابور. قال فابور حسن، دخل مع فابور لقى راسو في الزنقه. مشات لعند الطبيب، قالت ليه وليت كنسى بزاف. قال لها شوفي يا اميتي، خلصيني قبل ما نبدا. رجعت عند راجلها، قالت له مصطفى مصطفى شنو هي السياسة؟ قال لها فاش بغيت نتزوج بيك قلت لك غندير ليك وغنجيب ليك. قالت له اه. قال لها شفتي شي حاجة من هاد الشي بعد الزواج؟ قالت له لا. قال لها وهذه هي السياسة. انا ما قلتش ليكم يا حليلي، فرحوا ليا. مشيت ندوز le permis، قالوا لي الى قدامك الكاميو ديال الدقيق وإلا وراك كاميو ديال الزيت اش دير؟ قلت لهم ندير المسمن ولا البغرير، وما يجروا عليا زعما يكونوا بغاو كيكة.